خسرت عليا مراية ال salle de bain، وجدت لي gyoza، وجربت لكم l'aspirateur اللي قلت لكم راح نسيها، وجوني ضياف. هذا كامل كي ربحت بنت اختي الباك. ارواحوا تشوفوا la routine exactement كيفاش جازت. Bonjour البنات، اليوم راح نشارك معاكم كي نهار نكون خدامة في الدار، في برا، كيفاش كامل نجيري اموري ويكون عندي نقاش شغل، نكون هكا عندي عرضة. Bon، الناس ماشي حشمة منهم، جاو بنت اختي جاية مع les parents et tout كامل. C'est juste حاجة bien. بديت بال salle de bain، نيطواييتو، غسلت وجهي très bien باش ندير الاخر l'écran total تاعي، وطيح لي المراية. المراية كنت راح نغلق برك واحد العفسة هكاك فيها وطير لي ديك المرايه. كي نقول لك تكسرت لي، ديت le choc، ديت vraiment خلعه. ما تامنوش شحال خلعتني هذيك المراية كي طاحت وتكسرت كيما هكا. هنا كنت روتيني بديتو صباح بكري parce que اليوم خارجه. صافي قلت نيطوايي، نفري شغلي، نفري ونخرج نقضي شغلتي خدمتي ونعاود ندخل للدار. Donc automatiquement كي تكسرت الزجاجة قاعدة غير بالعقل. كنت غالقه الباب عليهم، كانوا راقدين. الزوج تاني كان راقد، والله راهو يعيا بزاف وراهو يسهر. يعني اليوم vraiment نط vraiment بكري وين صليت الفجر وبديت كلش على بكري. ومن بعد هذيك شوفوا لهنايا كي تكسرات et tout، vraiment نحيتها، اسبيريتها، نيطويتها، نقيتها، غلقت عليهم الباب باش ما نديرونجيهمش، باش ما نسمعهمش ريحه l'aspirateur، صوت l'aspirateur pardon. وخليتها ورحت تقهويت، فريت شغلي في الدار، خدمت بال micro et tout. ما صورت لكمش الصراحة. وكاع après مور ما كانوا ناضوا الزوج قهويت وراح رحت ندير هنا la skincare ديالي في la chambre. كنت خملتها تاني وفريتها. لهنا البنات راني ندير l'écran total تاعي الصباح مور ما نيطواي وجهي bien بغاسول ولا صابونه ولا على حساب، قولوا لي نتوما باش راكم تغسلوا وجهكم. نغسلو très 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 bien ومن بعد هذيك ندير لهنا l'écran total تاعي، موش راح يروح ولازم عليك التجديد. هاي ليك مور ما درت l'écran total ديالي دخلت للصالون. دار الولاد والزوج كانوا استقهواو في الصالون، donc قلبت لي هذيك الصوفيا الحالة. والبارح في الليل كنا سهرنا، درنا اتايات، درنا مكسرات et tout، وبنتي خدمت لعبت بالعجينه، صافي دودت لي هذيك الزربيه وخسرتها لي ورمات لي الغبرة. يا واش دارت لي نوتيلا، هبلتني، surtout مين رايش تروح la crèche وجبتها من دار مانا. Donc جبت نحبس تبادل الاطفال، جبتها من دار مانا. كانت عند اختي ومن بعد راحت لمانها parce que راحوا عند يما، ومن بعد جبتها هي vu que توحشتنا سمانه وهي خارج الدار. لهنايا نط خملت الدعوة كامل كيما راهي، الفت كامل، المخايط، كلش كلش نحيتو. وشوفوا الحالة كيفاش راهي مغبره، شوفوا الاوساخ، شوفوا الارض، شوفوا هذه. وهنا وين حبيت نوريكم l'aspirateur، انا كنت سيتها نهار اللي جاتني. هنا درت اسبيريت ال fauteuil، اسبيريتو مليح، نحيت له الاوساخ كامل كيما راهو، نحيت له كامل اللي راهم حاصلين لهنا وكلش. ورحت ناسبيري لكم les fauteuils، و les fauteuils لازم لهم غسله، possible demain ولا غير غدوه نغسلهم ونشارككم كيفاش نحو البقع من les fauteuils، malgré هادو شريتهم anti-taches، mais ولا غير يطاشوا مع الوقت، مع الولاد، مع بنتي، parfois الحليب تسيح، parfois هكا. Mais انا pour moi le salon هذا تاع العائلة. حبيت كنت سييت l'aspirateur، mais هاد الخطرة حبيت نوريها معكم. شوفوا وين الزربيه راهي معمره معمره الاوساخ. L'aspirateur هذه البنات كنت à chaque fois نسقسيكم واش نشري، ولا كنتو تقولوا لي روانتا بيسال، كل مرة واش تعطوا لي اسم. ولا غير شفتهم دايرين des promotions، وعندي شحال ملي شفتهم كانوا دايروا عليها la publicité من قبل. انا شهوني surtout من كي طاحت بيضة ولا طاح عفسه موسخه ولا تقدري تجبديها. من اليوم حنعطيكم رايي الصريح وكل. شوفوا كالغبره تنحي الغبرة من les tapis، ولكن dès que les tapis يكونوا هكا يتغنجقوا ويتحركوا ولا ماهيش حتجبدها لكم bien. Genre les tapis تنحي منها لا اله محمد رسول الله، mais les tapis الخفاف رايحة ماهيش هذه اللي تسبيريها لكم très très bien parce que راهم يتحركوا automatiquement. شوفوا مور ما نفضتها خرجت منها اوساخ الدنيا، صافي كاع واش اسبيريت وهكا ومازال اوساخ واحد اخرين. Donc هذه تروح لل dégraissage directement parce que يعني هذوك les tapis اللي يكونوا مشعرين ومعمرين الشعر ويكونوا خشان، عرفوا بلي ماهوش حالة التصبيرات très très bien. عفسه négative واحدة اخرى انه parfois في les coins ما تجبدلكش واش كاين في ال coin، هذا ما كان. À part ça تجبد قوة ما شاء الله. وعفايس كيكونوا كبار شوية ولا ما تجبدهمش، زعما كيما هذه، اني طفيتها لهنايا. كيما هذه الحبة maïs ما حبتش تدخل، genre ما حبتش تدخل. راح جبت المصلحة وما تدخلش في الاماكن الضيقه، ولا راح جبت مصلحة وجبت كلش واش كاين تحت الفراش، تحت les fauteuils، تحت الحالة كامل، باش هي من بعد نسبيري منها من ال côté الاخر. donc صراحة واش شفت ولا منها كلي من نوع هذيك aspirateur اللي تسلكك في les tapis، تسلكك في الاخر، mais وماشي ما فيهاش les accessoires زعما les fauteuils ولا que تاع par terre، que par terre هكا. فيها ميزة قال لك تاع السياق، دوك نسياق قدامكم تاع السياق. انا قلت لكم سيتها من قبل. حاجة واحدة ما عجبتنيش في السياق انها تزطط وتخلي les traces. هذا ما كان، هذه الحاجة اللي vraiment ما عجبتنيش. دوك تشوفوا بعينكم لهنا يجي فيها هدايا لداخل، تعمروها بالماء وين water، ومن ال côté تاع ال water اللي فوق تعمروها بال liquide يعطوه لكم كيما الصانيبو. Mais يخلص في مرة ولا زوج يخلص. هذا ما كان. تشرو وين تشروه ولا لازم تشرو هذيك ولا لا؟ لا ما على باليش، قولوا لي نتوما البنات. قال لك قريت في الانترنت قال لك تقدري ديري صانيبو. حاجة اخرى فيها الروض، تقدري تديها وين بغيتي، سهلة الاستعمال في ناحية الروض. دوكا نوريكم في التسياق البنات، شوفوا باش ما نكذبوش على بعضنا. حنا لو كان ما نحكموش النشاف وما نبردوش على قلوبنا ما نحسوش روحنا سيقنا. لو كان تنوي تسيقي بها وحده ما راهيش حتعجبك، تحسي روحك معفونه، تحسي روحك مكسرة اليدين. هذه مليحة زعما تاع هي محطوطة في الكوزينه، كملتي خدمة الكوزينه، الكوزينة vraiment زبله، جوزي عليها تصبيريها ومن بعد هذيك تسيقي تاع العيا تاع هذيك تاع حطيتيها في دقيقة ورحتي، فهمتوني؟ وبالك والبنات تستعملوها في هذاك النهار ما تنقوهاش، يعني اللي تشوف روحها شغال ولا زعما باش تنيطواييها ولا غير الغبرة معليش، بصح شوفوا تسيقوا بها وتولي معمره ما وتخلوه هذاك الماء راه يفوح، هذيك الاخرى ديالها راهي تخسر. بالك نقوها، تجب تحكموها ونقوا كلش، le bac نقوا هذيك الاخر ديالها، نقوا كلش. تقييمي ليها 7 على 10 par rapport شو يشكروا فيها. مليحة وعاديه، مليحة وعاديه. واش معناتها؟ معناتها زعما لا طمعتوا باش انها تسيق لكم وتنقي لكم، لا لا ماشي اللي تسيق، قلت لكم تاع العيا، تكوني عيانه et tout، même تجي لا جبدت لك البيض ولا عفسه ولا لازم تروحي تنقي le bac كيما قلت لك وتنقي كلش. سيقت الحالة كامل، رجعت كل حاجة لبلاصتها ونيطوايتها. شوفوا par rapport السعر سقانت لي 5 ملايين و500 الف و100 الف تاع توصيل. ما شاء الله، انا عجبتني ما نكذبش عليكم، بصح ماشي لهذيك الدرجة اللي راهم ضخمينها فيها. ديروا تفعل باينة كي يستفوا الاوساخ باينة حتجبدهم لك، هذه حاجة باينة مفروغ منها. ولكن شوفوا qualité prix انا عجبتني، يعني باش واحد ما يكونش تاني منافق ولا، انا j'aime bien عجبتني par rapport qualité prix. هنا عطرت كلش وكان صبتها في الصالون نغلقوا عطرت كلش بهذوك تاع les Fresh Wind. ما شاء الله ريحه بقات تهبل تهبل. وبرت الدار ورحت باش نوجد ايناس، نلبسها وندير لها كامل la toilette ديالها. هنا تاني مور ما كنت كملت ال chambre وسيقتها وكلش كما قلت لكم، بدلت لها بنتي la couche، بدلت لها لبستها، نقيتها، درت لها les produits تاعها وهي كنت فريتها.